على خلقه بنعمة العقل واللسان. والصلاة والسلام على من أيده بالقرآن محمد بن عبد الله خير سلالة عدنان، وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى والعرفان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عبادتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث في الصف النهائي: حدثنا فضيلة الشيخ المفتي محمد نسيم البارك الكبير قال حدثنا الشيخ المفتي نظام الدين الأعظمي قال حدثنا الشيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال حدثنا الشيخ الهندي محمود حسن الديوبندي قال حدثنا حجة الإسلام محمد قاسم النانوطبي قال حدثنا الشاه عبد الغني المجددي قال حدثنا الشاه محمد إسحاق الدهلوي قال حدثنا الشاه عبد العزيز المحدث الدهلوي قال حدثنا الشاه ولي الله بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي قال حدثنا المفتي تاج الدين محمد بن عبد المحسن القلعي الحنفي قال حدثنا العلامة الشيخ حسن بن علي العدمي الحنفي قال حدثنا الشيخ خير الدين بن أحمد الرملي قال حدثنا الشيخ أحمد بن أمين الدين محمد بن عبد الأعلى الحنفي قال حدثنا الشيخ أمين الدين عبد الأعلى الحنفي قال حدثنا الشيخ سري الدين عبد البر الحنفي قال حدثنا الشيخ شمس الدين أبو الفضل محمد بن شحنة الحنفي الحنبلي قال حدثنا الشيخ محب الدين محمد بن شحنة قال حدثنا الإمام أحمد الدين محمد بن محمد قال حدثنا الشيخ محمد بن محمد البخاري المعروف بحباب الدين الكافي قال حدثنا الشيخ العلامة حسام الدين الزغناقي قال حدثنا الشيخ حافظ الدين محمد بن محمد بن نصر البخاري قال حدثنا الشيخ شمس الأئمة محمد بن عبد الستار الكوفي الحنفي قال حدثنا الشيخ برهان الدين ناصر بن أبي مكارم المطوسي قال حدثنا أبو القاسم محمد بن عمر الزمخشري قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله الحسين بن محمد بن قصر قال حدثنا الشيخ أحمد بن الحسن بن أحمد بن خيرون البغدادي قال حدثنا الشيخ عبد الغفار بن محمد أبو طالب المؤدب البغدادي قال حدثنا الشيخ أبو علي بشر بن موسى بن صالح الأسدي قال حدثنا الشيخ أحمد بن مهران قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن الحسن الشيباني صاحب الكتاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة. اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب العلوم الأضاحي. وبه قال أخبرنا مالك قال أخبرنا عبد الله بن أبي بكر عن عبد الله بن باقر أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحوم الضحايا بعد ثلاث. قال عبد الله بن أبي بكر: فذكرت ذلك لعمرة بنت عبد الرحمن فقالت: صدق. سمعت عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها تقول: دف ناس من أهل البادية حضرة الأضحى في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اتقوا بثلاث وتصدقوا بما بقي. فلما كان بعد ذلك قيل: يا رسول الله، لقد كان الناس ينتفعون في ضحاياهم يجملون منها البدك ويتخذون منها الأسقية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ أو كما قال. قالوا: نهيت عن إمساك لحوم الأضاحي بعد ثلاث. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما نهيتكم من أجل الدابة التي كانت دفت حضرة الأضحى، فكلوا وتصدقوا وادخروا. وبه قال أخبرنا مالك قال أخبرنا أبو الزبير المكي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحوم الضحايا بعد ثلاث. ثم قال بعد ذلك: كلوا وتزودوا وادخروا. قال محمد رحمه الله: وبهذا نأخذ لا بأس بالادخار بعد ثلاث والتزود. وقد رخص في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن كان نهى عنه. فقول
يكون عصرهم للأول فلا بأس بالاتخاذ والتشخص من ذلك، وهو قول أبي حنيفة والعامة من فقهاء